السلام عليكم، اهلا فيكم في قناة عزة المطبخ. اليوم راح نديرو وصفة على السريع واللي هي خفاف بالبيض، سهل وسريع يوجد ليه ليه. عندي المقادير التالية: عندي 3 حبات بيض، عندي كاس سميد رطب هذا سميلينا، وعندي ربع كاس ماء، وملعقة من خميرة كيميائية أي نصف باكي، وملعقة سكر، طبعا بلا ما ننساو الماء. راح نبداو في طريقة التحضير. نحط هذيك الملعقة تاع السكر طبعا والملح نبدا نخلط ليه ليه يوجد هائل خفيف. هذيك الملعقه تاع السكر باش كي نقليه تعطيني اللون الاحمرار فقط. كاين اللي يحب يعسلو، اللي يحب يدير له السكر، احنا نحبوه طبيعي فقط فيه الملح. خلط مليح المقادير، نزيد نحط عليهم هذاك الربع تاع كاس ماء، تاع هذا الكاس اللي يوزن 200 ملي. نخلط مليح. نحط عليهم هذاك الكاس تاع السميد، ونحط عليهم هذيك المغرفه تاع خميره كيميائية. نخلط المقادير ديالي، نخليهم يرتاحوا. ندخل هذاك السميد مع البيض يشرب لي. شام داخل هكذا، نخليهم يرتاحوا دقيقة le temps نروح نسخن الزيت ونعاود نرجع لكم. نغطيهم ونخليهم دقيقة فقط او دقيقتين. الخفاف تاعي راح نشوفوا القوام تاعو. انا نحبهم بلا عسل بلا والو باش نحس بلي راني ناكل في خفاف تاع البيض. لا حبيتيه اكثر من هذا يكون جاري زيدي له الماء ملعقة او ملعقتين. انا نحبه هكذا يكون ثقيل باش نحس روحي راني ناكل طعم البيض في فمي. هايل، ملحيه باش ما يجيش صامط. السر تاعو في الملح. راح نجوزو. عندي هنا ملعقة ما شاء الله. الزينات الخفاف تاعي تاع البيض تاع نهار اليوم راهو جاهز معايا في صحن التقديم. جا رائع شيش وخفيف، 3 حبات بيض ها واش دار لنا، كمية لا باس بها لقهوه العصر. راح تحبين تقدميهم بهذا الشكل بلا عسل بلا والو، ولا تحبي تقدميهم بالسكر الرطب كذلك يحبوهم الوليدات، ولا تحبي تعسليهم كيما انا نحبهم بلا عسل. رائعين هكذا. جاو هايلين، كل واحد كيفاه يحب. تحبي ما ديرلهمش العسل، رائعين طعم كانك تاكلي في البيض وحده هكذا. ان شاء الله يا ربي يعجبوكم يا ربي، واشتركوا لان الاشتراك تاعكم يهمني باش يزيدني تشجيع ويحفزني. نحبكم بزاف. ما ننسى شوفوا وحده كيفاه جا لداخل. شوفي. رائعين. نسيت ما نقول لكمش ما تقلبوهمش كي يكونوا يتقلاو، خليهم وحدهم. شوفي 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 طايبين حتى القلب تاعهم. شوفي شوفي هشاش هشيشه. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.